مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. خلينا النهارده نتكلم على ايه اللي بيبني وايه اللي بيهدم. طب احنا هنعرف النهارده ان في اغذيه بتهدم وفي اغذيه بتبني. طب نتجنب ايه من الاغذيه؟ وهل السن له عامل ولا لا؟ وهل الرياضه لها عامل ولا لا؟ خصوصا ان اغلب الدكاتره النهارده بتقول 5% بس هي قيمه الحرق الخاصه بالرياضه. ايوه. حلقه النهارده بقى هنتكلم عن حاجتين مهمين جدا. نعم. ايه الهرمونات او ايه الحاجات اللي بتاكل الغضروف والركبه، وايه الحاجات اللي بتبنيه، وازاي نبني، وازاي نمنع الهدد. نمنع ازاي خصوصا ان في غذاءات او صحيح. في غذاء بيمنع البناء عموما. صحيح. ويساعد في الهدم. صحيح. اول حاجه مهمه جدا لازم اللي احنا نحط لها اساس، كل انسجه الجسم بتتجدد. نعم. مفيش حاجه اسمها ان انا عندي خشونه في الركبتين، الغضروف عندي اتاكل ما ينفعش يبقى تاني. مفيش الكلام ده ضد الطب. الطب بيقول ان كل انسجه الجسم تتجدد عادي جدا ما عدا العضلات والاعصاب، وان كان العضلات والاعصاب وتيره بنائها برضه هي كمان بتتجدد، بس وتيره بنائها يعني أقل. بطيئه. فتبين للمريض اللي هي ما بتتجددش، هي بتتجدد بس بتتجدد ببطء. لذلك الامراض العصبيه بتاخد وقت في العلاج، الامراض العضليه بتاخد وقت في العلاج. اما الغضاريف والعظم دول بيتجددوا زي ما الدم. قول لي يا استاذ عمر، اسالك سؤال، واحنا لو سحبنا منك كيس دم، نعم، بعد شهر الكيس اللي احنا خدناه منك هيتجدد ولا مش هيتجدد؟ طبعا، لان الدم بيتجدد. ده حقيقي. طب لا، انت عارف لو احنا خدنا منك حته من الكبد بتاعتك شويه وهيتجدد تاني، هيكتمل. فانت عندك انسجه الجسم ممكن تتجدد عادي، مفيش مشكله خالص. بس في انسجه التجديد بتاعها بطيء، وفي انسجه التجديد بتاعها سريع وحلو. نعم. طيب انا عندي بقى النسيج اللي احنا بنتكلم عنه اللي هو الغضروف ده بيتجدد تاني. يبقى نحط قاعده النهارده اساسيه، ده صحيح، ان مفيش حاجه اسمها انا لازم اروح اعمل عمليه استبدال او تغيير المفصل ركبتين. اصل انا جالي خشونه شديده جدا وما عادش ينفع ان انا الغضروف يتبنى، والغضروف ما بتبناش تاني. لا، الغضروف بيتبنى تاني عادي جدا جدا جدا. عمليه مش احنا ليه بنقول النهارده ان العمليه مش ميزه؟ لان العمليه انت بدلت مفصل، المفصل ده مش دايم. بعد 5 سنين خلي بالك يا استاذ عمر، انت بتتكلم عن واحد اللي داخل العمليه اصلا 60 70 سنه. ده حقيقي. فهو يعني المفصل هيتحط 5 سنين مثلا، يبقى 65 يعني في 65 ولا 70 سنه يجي يعمل عمليه ازاي تاني؟ سبحان الله. ما فيش بقى الصحه مش هتنفع يدخل عمليات تاني، فهيقعد خالص. نعم. هذا رقم واحد. رقم 2، انت متخيل ان العمليه هتودي الالم؟ مفيش الكلام ده. العمليه اصلا والحديد اللي بيتحط ده بيعملوا تاكل شديد جدا وانت ما عالجتش سبب. تاكل شديد جدا في العظم، وبيعملوا الم شديد جدا في العظم اللي حوالين الركبه. انا كنت بيجي لي ناس كتيره جدا اللي هم عاملين عمليه عندهم برضو الم رهيب في الركبه اللي كمان متبدله كمان. يعني مش حل العمليه، مش حل. العمليه ممكن تكون حل للناس الادفانس جدا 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 اللي مش قادرين، اللي هم ينتظروا، اللي هم حالات متقدمه للغايه. ده موضوع تاني. فاكر احنا كان عندنا قاعده انجليزيه بتقول لك فيرست ذا وورد، سكند ذا هيرب، ثيرد ذا نايف. يعني فيرست ذا وورد اولا الكلمه او النصيحه زي ما احنا بنعمل في البرنامج. نعم. سكند ذا هيرب ثم النبات الطبي. نعم. ثيرد ذا نايف ثم السكين، سكين الجراح. فما ينفعش ان انا ادخل بسم الله الرحمن الرحيم عنده خشونه يلا خش اعمل عمليه. ايه ده؟ يبقى اخر حاجه عندنا الدكتور اللي بيقول لك انت عندك خشونه ده اصلا هو كمان عنده خشونه. ده الحاجه العاديه اللي يحصل اصلا تاكل للغضروف مع السن. واللي احنا الحاجه الحلوه ان العلم ادانا بعض الدراسات اللي بتقول ازاي نبني الغضروف ده وبتدينا امل في ده. طبعا. طب الامهات النهارده عندها حجم زياده، عندنا خشونه في الركبه، عندنا مفيش علاج غير ان احنا نغير المفصل، وحضرتك قلت ده احنا مش هنعمله. طيب خلينا اقول الوزن الزياده على تآكل غضروف، نحاول ان احنا نخفف الام الامهات اللي بتشوفنا النهارده ازاي؟ طيب احنا الوزن الزياده بالتاكيد كل كيلو زياده وزن زياده بيدي 4 كيلو حمل على الركب. بس ده حقيقي. انت عندك الوزن ده بيعمل حمل على غضاريف معينه. يعني ممكن يعمل حمل على غضاريف الظهر مثلا اللي هي
اللي بتعمل بعد كده انزلاقات غضروفيه اسفل الظهر وتعمل مشاكل. اه يعمل حمل على ركبتين، لكن ما يعملش مثلا حمل على الفقرات العنقيه. يعني ما تلاقي مثلا واحد عنده انزلاق في الفقرات العنقيه، اكيد مش دماغه يعني وزنها تقيل لا فهي اللي طبعاً. عملت الكلام ده. فهنا في عوامل تانية اللي احنا بنتكلم عنها في الحلقات دي واللي احنا بنبينه. يا جماعه الوزن مش كل حاجه. الوزن طبعا من العوامل السلبيه، واحنا هنشرح الكلام ده طبعا واحنا جايين واحنا في الطريق. نعم. بس مش كل حاجه. لازم تعرف ان الوزن ده جزء من حاجات كتيره جدا انت محتاج ان انت تظبطها عشان تعالج الغضروف. نعم. بص، الغضروف جيد، جلدك جيد. واحنا قلنا ان لا دي يمكن كانت واحد قاعدة يكون دايماً عنده حضرتك بتقول. خشونه في الركبتين، اللي هو بمعنى اصح عنده تآكل في الكولاجين، ويبقى عنده كمان مفيش تجاعيد. مفيش الكلام ده، لازم يكون في تجاعيد، لان الكولاجين اللي بيبني الجلد هو نفسه اللي بيعمل الغضاريف بتاعه الايه، بتاعه الركبتين. بتاعت الركبتين. هنرجع ونقول اول هرمون عندنا النهارده. الهرمون ده بيطلع من الغده الكظريه اللي هي فوق الكلى، هرمون اسمه هرمون الكورتيزول. الهرمون ده اسمه هرمون التوتر العصبي. يعني انت لو حصل عندك توتر عصبي، ضغط نفسي، لو حصل عندك التهاب مزمن في جسمك، توتر عصبي على الجسم، نعم، بيزيد انتاج هذا الهرمون. واحد بيتشكل بقى مع مراته ليل ونهار يا استاذ عمر، وبعدين رايح الشغل يتشكل مع زمايله، ففولت العصبيه عنده عالي جدا. نتيجه علو فولت العصبيه بيضطر جسمه اللي هو ينتج هرمون اسمه هرمون الكورتيزول بكميات كبيره جدا. اذا انا لو اتعصبت انا هخسر كل حاجه. الكورتيزول ده مسبب للضغط، مسبب للسكر، مسبب لتصلب الشرايين، مسبب لتآكل الغضاريف، مسبب لكسور الغدة الدرقية. طيب نعيدهم تاني بعد إذن حضرتك عشان المشاهد الكريم نخفف. مسبب العصبية، أو واحد. بمعنى أصح الهرمونات بتاعة العصبية. أنا بتعصب كتير واتشاكل مع مراتي ومراتي تتشاكل معايا والدنيا حريق. ده في ناس ضغوط يومية. ده في ناس رهيبة يا أستاذ عمر. والله أنا أسمع حاجات لما يجي لي المرضى عندي بيحكي له إيه ده؟ إيه ده؟ أنتوا بتتشاكلوا ليل ونهار ليه يا جماعة؟ أيوه. راحة بسيطة. أمور الحياة. بسطوها. تمام. يعني كان في واحد كاتب انجليزي كان كاتب كتاب ظريف قوي عن الزبرة اللي هو الحمار الوحشي. نعم. بيقول لك لماذا الحمار الوحشي لا يصاب بقرحة المعدة؟ لأن الحمار الوحشي اما الأسد بيطلع يجري وراه في الغابة عشان ياكله بيطلع يجري منه، هرمون الكورتيزول بيزيد. نعم. وبعد ما الأسد بيبطل الجري وراه، الحمار الوحشي بينسى اللي هو كان يتاكل من ربع ساعة. فخلاص بقى نزل الهرمون بتاع الكورتيزول. لكن احنا لما ندخل في الضغوط هرمون الكورتيزول ده بنعمل له بنفتحه وما بنعملوش قفل. ما بنعملوش قفل. طيب هرمون الكورتيزول ده بيعمل ايه؟ بياكل العظم ويحوله لسكر، وياكل الغضاريف ويحولها لسكر. يعني بياكل غضاريفك ويحول. انا لما كان بيجي لي مرضى يا استاذ عمر ماشيين على مثلا الكورتيزول لفترات طويله جدا لسنين من الخارج، طبعا بتلاقي عندهم ايه؟ الغضروف متاكل نهائيا، العظمه لازقه في العظمه والعظمه اصلا كمان متاكل. بتحس بص الماسوره دي في الماسوره دي، يعني كمان وكمان الماسورتين متاكلين. لا يمكن. نعم. لا يمكن، لازقين في بعض رزق. كل ده بسبب ايه؟ اللي الدكتور مشاها على الكورتيزون فتره طويله جدا. لما كنت بيجي لي كمان الاطفال الصغيرين يعني اللي بياخدوا كورتيزون لفترات طويله عشان بعض الامراض المناعيه زي المشاكل المرتبطه بالكلى او زي حتى الروماتويد، بتلاقي الطفل الصغير نموه بيقف. لان هرمون الكورتيزول وهرمون الاصلاح ده هرمون هدد وده هرمون نمو لا يجتمعان ابدا. ازاي؟ ابدا ما يجتمعوش مع بعض. الجسم ما يطلعش ده مع ده. ليه؟ لان ده هرمون هد والتاني هرمون بناء. من ازاي بتاع البناء هيشتغل مع بتاع الهد؟ مستحيل. نعم. فانت العصبيه بتدمر جسمك، العصبيه بتخليك ابدا جسمك مرهق دايما وبتقطع من جوه وما يتصلحش تاني. وده السبب ان بيقولوا دايما طبعا ما تنامش وانت زعلان. لا ما تزعلش خالص اصلا. يعني ده نصيحه كان دايما يقولوها من زمان. لا تغضب. اجدادنا يعني بيقولوا الرسول صلى الله عليه وسلم قال الشديد ليس الذي يسرع الرجال، ايوه، ولكن الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. نعم ده حقيقي. طيب سيدك النبي عليه الصلاه والسلام امرنا في حديث صحيح مسلم وقال: من عرض عليه ريحان فلا يرده فانه خفيف المحمل طيب الايه؟ طيب الريح. نعم. اول نبات طبي انا اتعلمته في الهند يا استاذ عمر بيعالج الضغط، بيعالج السكر. ليه بقى؟ لانه بيقلل هرمون الكورتيزول، بيبني الغضاريف. هو نبات الريحان. نبات الريحان النبات اللي هو موجود عندنا كده اهو
في الارض، في الارض وفي الجناين وبغزارة. وفي كل حته، وانت مطنشه مش مهتم بيه. مش مهتم بيه. النبات الجميل ده انت لو شربته يوميا بيهدي هرمون الكورتيزول. اي نبات طبي بيهدي هرمون الكورتيزول زي الريحان، زي الجينسينج، احنا بنسميه نبات طبي مكيف، اللي هو ترجمته باللغه الانجليزيه ادابتوجين. نبات طبي يعني ايه مكيف؟ يعني بيكيف جسمك. انت عندك ستريس او ضغط عصبي مثلا في الشغل، يخلي جسمك يقدر يتحمل هذا الضغط العصبي بدون ما يخش في مشاكل صحيه. لا خليني اخد منك 5 دقايق بعد اذنك. انت قلت معلومه مهمه جدا، قلت هذا كل النبات النباتات يقضي أيوة. على السكر طبعا والضغط. طبعا. ليه بقى؟ يعني ممكن نخصص يعني دقيقتين طبعا، وبعد كده نخصص حلقات. ومنطقيا. نعم. ليه بقى يا باشا؟ ما هو انت لما بيزيد هرمون الكورتيزول يا استاذ عمر، نعم. ايه اللي بيحصل؟ جسمك بياكل الغضاريف وبياكل لحمك، عضلاتك، وبياكل عظمك ويحولها لسكر. ده حقيقي. فمين اللي بيعلى مع وجود السكر؟ هرمون الانسولين. فهرمون الانسولين لما بيعلى ايه اللي بيحصل؟ مع الوقت يحصل حاجه اسمها مقاومه الانسولين، فجسمك اكل بعضه. نعم. وفي نفس الوقت هرمون الكورتيزول بياكل العضلات اللي هي النافعه، وبياكل العظم اللي هو النافع، وبياكل الغضاريف اللي هي النافعه، ويحولها لسكر. فجسمك يطلع الانسولين، يقوم ياخد الحاجات دي ويحولها لايه؟ للاسف يحولها لدهون. فانت دمرت الكتله اللحميه وبنيت مكانها كتله دهنيه غير نافعه على الاطلاق، بالعكس مدمره. لسه هنعمل خريطه ليها كمان عشان نقدر نحرق هذه الدهون. صحيح. على سنين. طيب تاني نبات طبي بقى جميل اتنشر عنه دراسات اللي هو بيقلل هرمون الكورتيزول، هي الشوكولاته. بص يا سيدي، اتشكلت مع مراتك، عدي على تاجر السعاده اللي بيبيع الشوكولاته، انزل اشتري شوكولاته واطلع بيها البيت مع الورد. اولا الورد الريحه بتاعته بتفك التوتر، الشوكولاته بقى اكلها بيودي التوتر. وده اللي اتنشرت عليه دراستين اتعملوا على 65 واحد اكدوا ان الشوكولاته بتقلل هرمون الكورتيزول. لا دائما اتفضل. اللي عندهم زياده في هرمون الكورتيزول يا استاذ عمر هم الايه؟ هم السيدات. للاسف الشديد، وانا بقولها لك يا جماعه، عندي اكتئاب، عندي فصام، عند اي مرض من الامراض العصبيه، انصحك ان انت تعمل تحليل هرمون الكورتيزول صباحي ومسائي. هتلاقي للاسف الشديد عالي جدا، وهتعرف ان سبب المرض العصبي اللي عندك والنفسي هو ارتفاع هرمون الايه؟ الكورتيزول. نعم. فاذا سمحت لو انت عندك توتر عصبي عندك شوكولاته. طيب اكل شوكولاته، حضرتك قلت لي كده، ولو مريض دلوقتي بيشوفنا ويقول لك الدكتور بيقول كل شوكولاته وانا عندي السكر، فانا هخش اخد واكل لا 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 لا، في انواع شوكولاته خليها من السكر. احنا عندنا مثلا في أيوة. شوكولاته عايزين بس نبين، لان انت عارف يعني في لا ناس كده بتستنى لنا على الكلمه. مش شرط. فاحنا مين اللي قال ان الشوكولاته كلها فيها سكر؟ احنا بننتج شوكولاته بالستيفيا اللي هي الغامقه. هبقى اجيبها في حلقه من الحلقات ادوقها لك. ده يا ريت بعد اذنكم، انا ادوق وانا هوصف لكم الموقف. تمام يا دكتور. يبقى احنا كده ننزل بسرعه عند تاجر السعاده ونجيب شوكولاته. اول حاجه قلنا الريحان، وممكن نبقى جاي من نجيب الريحان والنبات ذات نفسه ونفكه في ايدينا يا استاذ عمر كده اهو ونشمه. والله دي وصيه سيدك النبي عليه الصلاه والسلام. طب جرب. والله هتحس براحه نفسيه غير عاديه. تمام. ازرع الريحان عندك في قصريه في البيت، وما تحس ان انت متوتر، يعني مديرك كلمك قال لك كلمه وحشه، اتشكلت مع حد، هات الريحان وشمه، تلاقي نفسك والله تحت راحه عظيمه كمان. ده حقيقي. طيب. ثالث حاجه هي الاغذيه اللي بتظبط الدماغ، اللي بتعمل مزاج. ايه بقى الاغذيه اللي بتعمل مزاج؟ الزبادي والترشي والفسيخ. ايه قصه الاكل ده؟ يعني انت ذكرت لي الثلاثه ما شاء الله، او 2 منهم ما شاء الله، يعني معتمدين عن الملح، وانت بتحذر من الملح. ايوه، ما احنا قلنا الفسيخ تعمله في البيت وتعمله دلع. طبعا. والطرش تعمله في البيت. طب انا جبته من بره، اغسله بالميه. ما هو الملح ده بيضيف في الميه على فكره. يعني انت لو جبت لحم الفسيخ ده وقعدت تغسله في الميه تحت الحنفيه هيقل جدا تركيز الملح فيه. ده حقيقي. نفس القصه الطرش لو انت جبته وقعدت تغسله بالميه كويس هيقل جدا الملح اللي فيه. طيب. والافضل بلانيله نجيب من نعمل في البيت احسن، بلا نجيب بلا بتاع. تمام. طيب بص بقى يا سيدي، قال لك ان الاغذيه دي فيها حاجه اسمها البكتيريا النافعه. بص بقى يا سيدي، احنا لغايه سنين قريبه فاتت كنا فاكرين ان الاكتئاب هو نقص في انتاج هرمون السيروتونين في الدماغ. ده حقيقي. لغايه ما اتفاجئنا من 2-3 اتنشرت دراسات صادمه بالنسبه لنا في الطب يا استاذ عمر، الا وهي ان 90% من انتاج السيروتونين صانع السعاده بتاع الجسم بيتم في الجهاز الهضمي، و10% بس الدماغ. يعني انا لو عندي اكتئاب، انا عندي اكتئاب في معدتي. والله قلت كتير للناس والله خلي بالكم من اكلكم، ما مش مصدقيني بصراحه. ويقول لي لا. بعد كده في الطب عملوا حاجه بقى مسمى رهيب اسمه محور الجهاز العصبي
الجهاز الهضمي برين GIT axis، يعني الامراض المرتبطه بالدماغ ولكن اصلها في الامعاء. في الامعاء زي مثلا الشلل الرعاش، وجدوا اللي ليه علاقه شديده جدا بمشاكل اللي بتحصل في الزايده الدوديه. وجدوا اللي الزهايمر مشاكله بتكون مرتبطه اكتر بالكبد الدهني. وجدوا اللي التوحد مشاكله مرتبطه بان حصل تراكم للمعادن الثقيله زي الالومنيا وزي الرصاص في الكبد ما قدرش اللي هو يخرجهم. وجدوا ان السيروتونين اللي هو الهرمون اللي بيمنع التوتر وبيمنع الاكتئاب هو اصلا بيتكون في الاساس في الجهاز الهضمي، و10% بس اللي بيتكون فين؟ في الدماغ. اوعى تفتكر الدماغ بتكون حاجه، يعني 90% بتتم في الامعاء عن طريق البكتيريا الحميده، هي اللي بتعمل الكلام ده. فانت كل ما انت تاكل زبادي ما يجيلكش اكتئاب، تاكل فسيخ، ولعلمك اللي بياكل فسيخ بيحس بلذه، والناس اصلا بيبقى نفسها تاكل فسيخ بغض النظر عن اللذه الفظيعه في الفسيخ بتاعت. انت عارف الفسيخ ده عضله، بغض النظر عن برضه التحذيرات اللي بتيجي يوم شم النسيم من الفسيخ. الكلام ده الفسيخ اللي معمول بره وعليه دبان وعليه قرف، انما لو فسيخ معمول بطريقه صحيه ده اكله صحيه جدا. التحذيرات دي للاكل الخارجي اللي مثلا ممكن يكون زي اي اكل في الدنيا، ممكن يكون شاورما وحشه، ممكن تكون سجق معمول محطوط عليه اضافات عتياله الوان صناعيه. الكلام ده في التحذيرات دي كلها بالكامل في الاغذيه. ولكن انا لو عامل حاجه في البيت عمرها ما تكون وحشه ابدا، ده حاجه صحيه خالص. تمام. يبقى دول 3 اغذيه، الزبادي والترشي والفسيخ. كل ما هو فيه بكتيريا نافعه بمعنى اصح يعني. ما هي الفسيخ ده عشان يتفسخ مش فيه بكتيريا بتاخد العضلات وبتقوم تكون من العضلات الحمض اللاكتيك اللي انت لما بتيجي تاكل الفسيخه تلاقي اللسعه بتاعت عارف انت بقى اللي هو تاخد اللحمه بتاع اللسعه الفظيعه اللي انت بتستمتع فيها وانت وانت بتاكلها. نعم. طيب رابع حاجه مهمه جدا بتقلل من التوتر العصبي او بتعمل توتر عصبي هي الجفاف. قله شرب الميه بتعمل توتر عصبي في الجسم، ترفع هرمون الكورتيزول. ارجوكم اشربوا ميه يا ناس، الميه والله شربها بيهدي، وخاصه لو الميه اللي انت هتشربها دي مع ليمون. الليمون بيهدي، فيتامين سي بيقلل هرمون الكورتيزول. عشان كده انت كنت بتشوف في الافلام زمان تلاقي واحد داخل عصب بقى في المشاهد بتاعه الافلام، اديني عصير ليمون، يقول لي اعمل له يا فلان اعمل له عصير الليمون. ما هو ليه؟ لان الفيتامين سي اللي موجود او فيتامين سي كومبلكس اللي موجود في الليمون بيقوم يقلل هرمون الكورتيزول. احنا اتفقنا هرمون الكورتيزول هو هرمون هرمون التوتر والعصبيه. نعم. فهرمون التوتر والعصبيه ده لو قل حياتك تبقى سعيده خالص وما يحصلش عندك امراض خالص. ده رابع غذاء، ده حاجه او رابع سبب هو صحيح. الجفاف. اخر واحد بقى خالص او اخر نبات خالص هنتكلم عنه هو الشاي الاخضر. بص بقى يا استاذ عمر، انا عشت في الصين. هو الشمندر، الشاي الاخضر، الشاي الاخضر. انا عشت في الصين سنين طويله، يعني انا عشت في الصين مثلا مش اقل من 4 سنين او 3 سنين. ده حقيقي. الصينيين مدمنين للشاي الاخضر. تلاقي كده الصيني ماشي ما بيشربش ميه اصلا، يعني هو جايب الميه بتاعته شاي اخضر، شاي اخضر منقوع في ميه، وهي دي الميه اللي بيشربها طول اليوم. طب ليه؟ بص بقى يا سيدي، دول بيشتغلوا 16 ساعه 18 ساعه 20 ساعه، ممكن تلاقي منهم حاجه مرعبه، عاشقين للعمل. فطبعا العمل الكتير بيقوم يعمل توتر عصبي وضغوط. فانا لو ما عملتش اوف للتوتر العصبي ده موت. فمين بقى اللي بيعمل اوف في الصين ومتعودين عليه في الصين؟ اللي هو الشاي الاخضر. الشاي الاخضر شربه بانتظام بيمنع الهرمون بتاع الكورتيزول اللي هو يزيد فيعمل مصايب في الجسم. ولذلك تلاقي الصينيين نشاط جدا، لان الشاي الاخضر بيدي نشاط، مفيش عصبيه خالص، وعندهم برود غير عادي، عاشقين للعمل، واهم حاجه تلاقيهم دايما سليم، تلاقيهم دايما مفيش وزن زياده، جسمهم لان الشاي الاخضر بيحرق كمان الدهون الزايده. فده مهم جدا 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 اللي انت تحافظ على الشاي الاخضر في شربك بانتظام. الشاي الاخضر يا حبذا لو عصرنا عليه كمان بايه؟ مين اللي احنا لسه قايلينه قبل؟ الليمون بالظبط كده. يبقى يعني الفايدتين شاي الاخضر وليمون. صحيح. نحليه بسكر ولا بعسل اسود؟ لا احنا ما بنحليش احنا بسكر، السكر ده عيب كخ. ايوه عايزين نعيد الموضوع، عايزين نعيده كل حلقه، ان السكر ده فيه سم قاتل. والله انت لو هتحلي يستحسن اللي انت ما تحليش، اللي انت تشرب الحاجه وتدوقها زي ما ربنا خلقها، زي ما كان دايما الصينيين بيقولوا لي، يقول لك اشرب الشاي الاخضر واستطعم طعمه. انت ما تستطعم طعمه مره في 2 في 3 لمده اسبوعين بالظبط. التست بادز اللي هي الغدد اللي مسؤوله عن الاستطعام في اللسان عندك، هتستطعم الحاجه بدون السكر وهتحبها على فكره. يعني انا مثلا بشرب القهوه بدون سكر، بس كنت الاول بشربها بسكر،
بس ما اتعودت اشربها من غير سكر، ما عدتش اقدر اشرب بسكر ابدا. لو شربتها بسكر اصلا ارميها خلاص. تنصح الناس زيك ازاي يقلعوا عن السكر؟ ممكن ياخدوها درجات. يعني اول حاجه اللي هو زي ما انت قلت ممكن يستخدم العسل شويه شويه. العسل طبعا ضرره اخف كتير. شويه شويه ممكن يستخدم نبات الاستيفيا اللي هو البديل بتاع السكر. شويه شويه يدوق الحاجه بطعم ربنا كده، هتلاقي نفسه الدنيا ماشيه معاك كويس خالص. تمام. يبقى احنا كده عندنا رابع حاجه هي خامس حاجه هي الشاي الاخضر. الرابع هي الجفاف. احنا كده منعنا اللي احنا ندمر الغضروف، ومنعنا اللي احنا ندمر العظم. عاوزين بقى نبني. قبل بس ما نعرف موضوع ان احنا منعنا ان احنا ندمر العظم والغضروف، صح كده؟ العمر والسن لهم تأثير على هذا الموضوع ولا لا؟ ونتجنبه ازاي ونساعده ازاي في مساعدة البناء او تجنب الهدم؟ طيب هو ده سؤال مهم جدا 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 احييك عليه. الله يسلمك. الهرمون المسؤول عن النمو اسمه هرمون المسؤول عن البناء والنمو والاصلاح اسمه هرمون النمو، اسمه باللغه الانجليزيه الجروس هرمون. هرمون النمو ده تركيزه بيطلع من الغده النخاميه، بيكون عالي جدا لغايه سن ال 18. تمام. كل 10 سنين بعد سن ال 18 تركيزه بيقل 10%. تمام، يبقى 28 نزل 10%، 38 10 كمان، 48 10 كمان. فكل ما انت بتزيد في العمر كل ما انتاج هرمون النمو بيقل معاك. تمام. هرمون النمو ده عشان حضرتك اللي هو بيطلع من الغده النخاميه، بيطلع وانت نايم. بيطلع واحنا نايمين، فما يطلعش ابدا وانت صاحي، فلازم تنام كويس. دي نمره واحد. يبقى انا لو نمت قليل ده معناه ايه؟ معناه ان الانسجه اللي حصل فيها تلف عشان تتصلح مش هتتصلح. بص احنا بنشبه هرمون النمو دايما يا استاذ عمر بالميكانيكي. نعم. سؤال، وانا قلت لحضرتك الموضوع ده قبل كده، ينفع ميكانيكي يشتغل في عربيه وهي دايره؟ مستحيل. مش لازم يبطلها الاول؟ ده اكيد. خش نام بقى عشان خاطر الميكانيكي يشتغل. تمام. فبعد اذنك خش نام، وخش نام عدل. نعم. مش تنام لساعه ولا 2 ولا 3 وتبوظ نومك، لا، خش نام عدل 8 ساعات. محدش هينفعك لو جالك مرض، محدش هينفعك. طب احنا قدامنا دقيقه، وقبل ما نقول خش نام، في عندنا ناس حاجه من الاثنين عشان يناموا: يا ياكلوا كتير ويناموا، يا اما علشان يناموا كويس زي ما حضرتك بتقول يقول لك انا يكفيني 3-4 ساعات في اليوم. لا، وفي بطل. اول حاجه تقفل بقك قبل ما تنام، لان هرمون الانسولين لما بيزيد بسبب الاكل، هرمون الانسولين بيزيد لو انت فتحت بقك. اي حاجه هتاكلها هتزود انتاج هرمون الانسولين، بس عشان خاطر تقلل الطين بله عليك وعلى الاكل الدهون يليها البروتين. تمام. اقل حاجه النشويات، لان النشويات لو كلتها كتير هرمون الانسولين بيقوم فاضط في السماء. هرمون الانسولين ضد هرمون النمو. ليه؟ هرمون النمو هرمون حرق وهرمون بناء عضلات، ده حقيقي. انما هرمون الانسولين هرمون خزين وهرمون بناء دهون. يعني انا لو نمت قليل وباكل نشويات كتير، ايه اللي هيجرى؟ عضلاتي الكتله العضليه هتقل جدا والكتله الدهنيه هتزيد جدا. طب انا ايه اللي هيحصل لو الكتله العضليه زادت او قلت، انا اسف، والكتله الدهنيه زادت؟ ان العضلات دي هي اللي بتحرق الدهون اصلا. فانت لو انت عضلاتك قلت مش هتخس. وعشان كده احنا بنلعب رياضه وبنشيل اثقال عشان نزود. في احصائيات دايما ودراسات بتقول ان الرياضه 5% او 10% فقط لا غير من الحرق. حلو، ده كلام صح. ولكن ال 35% اللي بيحصلوا وانت نايم حضرتك دول بيحصلوا في العضلات. فلو انت عضلاتك كتلتها العضليه قلت ما انتش هتحرق اصلا. ممكن تكون ساعه الرياضه انت بتحرق قليل، بس الرياضه بتخلي كتلتك العضليه ممتازه عشان تعرف تخش تنام تحرق كتير، لان انت لو عضلاتك قليله ما انتش هتحرق اصلا. تمام. الوقت مع حضرتك بيجري بسرعه جدا، والمشاهدين طبعا مشتاقين جدا لمعلومات حضرتك ما شاء الله القيمه، وحضرتك بتسردها بتسلسل جميل. انا بحبه بصراحه الراجل ده. فانا عايز اقول في النهايه لا يسعني ان اشكر ضيفنا الكريم. ان شاء الله باذن الله الحلقه القادمه هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا جدا، اللي هي الحلقه ال5. هنتكلم عن اثر الهرمونات الجنسيه، موضوع ما له وما عليه. بشكر باسمكم دكتور احمد ابو النصر، اخصائي النباتات الطبيه. بشكرك شكرا جزيلا يا دكتور. اشكركم على طيب المتابعه. دمتم في رعايه الله وامنه، ومنتظركم في الحلقه القادمه. ابقوا معنا.
مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء.